لما جينا نسجل الفويس اوفر اكتشفنا ان هو البطل وهو بيحاول يقول الكلمات اللي مكتوبه ما كانش حاسسها قوي زي ما كان حاسسها وهو بيمثل وقتها. قعدنا نحاول محاولات كتير جدا، فحسينا واحنا بنسجل ان احنا محتاجين نقص كتير قوي من السكريبت ونقص كتير قوي من الكلام، لان هو مش جاي طعمه مش حلو، فبقى الفيلم كله بيتقال فيه 4 جمل. لما الناس بتشوف الفيلم بالاربع جمل دول كان الفيلم بيوصل بس معانيه كتير قوي ومشتته جدا، في ناس بتتوه للحظه ما بتفهمش الفيلم كويس. في 2024 قررت ان انا هرجع ابص على الفيلم ده بصه تانية. فجاه كده حسيت ان انا عايز اسجل الفويس اوفر تاني، حسيت ان انا عايز اعيد كتابه الفويس اوفر تاني، حسيت ان انا عايز الون شويه الوان مختلفه، مع اننا كنا بنصور بكواليتي يعني كواليتي مش احسن حاجه ومش سهل انك تعيد التلوين عليها، ولكني حاولت المحاولات احاول اطلع من التصوير القديم ده الوان حيه اكتر، الوان بتعبر عن الموقف اكتر. عايز مسطره حديد 20 سنتي بس تبقى جامده قويه، الحديد بتاعها قوي مش طريه. لما جيت انا منتج تاني قلت لا ما الديكوباج ما انا اللي عامله قلت ادور على شوطات تانية من اللي كنا شغالين بنصورها وبنطلعها، وبدلت كام شوت كده بحيث الموضوع يبقى مفهوم اكتر. ولما سجلت الفويس اوفر الموضوع بقى مفهوم اكتر. وبعدين حسيت ان انا الميوزك برضو بتعلى وساعات بتوطى في حتت مش مظبوطه قوي، فاستعنت بصديق ليا ساعدني في ان انا اظبط الماسترنج بتاع الصوت شويه، لعبنا بالساوند افكت شويه لان برضو الموضوع كان فيه حاجات كتير كده. انا هسيب لكم الفيلم تتفرجوا عليه. فدي التجربه بتاعه اعاده انتاج الفيلم من حاجه معموله اوريدي من 2018 من 6 سنين بس كده. انا حبيت بس اشارككم التجربه دي وشكرا جدا.